بحوالي 3 دراهم، من بعد كتنتقل ل 6 دراهم وشي حاجة ومن بعد كتنتقل ل 12 درهم، إذا تجاوزتي 6 الأولين كتدوز ل 6 ديال الدراهم من 3 ديال الدراهم وإذا تجاوزتي الآخرين كتدوز ل 12 ديال الدرهم، إذن هادوك الناس تيوليو تيخلصوا. احنايا أشنو كنا قلنا لهم؟ قلنا لهم ملي عملنا هاديك الزيادة اللي أولا وقبل كل شيء ماشي صحيح أنها يعني الناس اللي ما عندهمش الإمكانيات كلفناهم بها، لا، 4.5 المليون ديال المشتركين ما معنيينش بها اللي كيستهلكوا أقل من 100 كيلووات في الكهرباء وأقل من 6 ديال الأمتار المكعبة من الماء، إذن هادو كلهم ما معنيينش، ولكن هادو كيجبروا أنفسهم معنيين، قلنا لهم فورا يديروا لهم العداد الفردي، بمعنى آخر كتجي للدار كتلقى عندهم عداد واحد كيعطي 5 ولا 6 خصك تدير لهم 5 ديال العدادات ولا 6 ديال العدادات، والناس ديالنا ديال الداخلية كانوا لزموهم باش كل عداد كان كيكلف 7000 ولا 8000 ولا 6000 درهم، فلزموهم أنهم ينقصوا هاديك التعريفة من 7000 ولا 8000 درهم ل 1000 درهم، وبعض الحالات 800 درهم، ولزموهم باش يديروها لهم على عام، فما تبقاوش تتصوروا بأنه الدولة نائمة ولا تنتبه لما يقع ولا تقوم بواجبها، وإن كان كيوقع اختلالات بعض المرات أو كيوقع تهاون، ملي كيوقع تهاون أو اختلال المواطنين كيتكلموا راه الدولة كتحرك وكتمشي. قلنا لهم حيث شي بعض المرات ما تيكونش من الممكن تعمل العدادات الفردية، قلنا لهم إذا درتيو العداد المشترك خص أولا وقبل كل شيء يكون العدد ديال العائلات معروف 3، 4 ولا 5، وملي تجيو تحسبوا لهم ما تحسبوش هاديك الفاتورة يعني كل واحد ديروا لو فاتورة وحسبوا لو الشطر الاجتماعي بوحدو والشطر الآخر بوحدو والشطر الآخر بوحدو، بمعنى أنه واخا الاستهلاك كيهم عداد واحد ولكن غتخرج منو 5 ديال الفواتير، لأنه في هاديك الأسر ما كيديروش الحساب شكون اللي خدا أكثر من الآخر، كاين عداد واحد كيقسموا داك الشي على 3 على 4 على 5، كل واحد ديروا لو عداد واحد، هذا كذلك وقع فيه تهاون، هذا صحيح، والناس ديالنا في الداخلية والناس اللي يالاه جاو هادوك اللي 4 شتنبر عاد وقعت الانتخابات، 15 يوم من بعد عاد تكون المكتب إلى آخره إلى آخره. احنا ما بغيناش نسيسو هاد الشي ونقولو شي واحد مسؤول، احنا ما بغيناش نهضرو على هاد الهضرة، احنا المهم عندنا هو المواطن ألا يظلم، هذا هو المهم عندنا، وكذلك حتى الشركة لا تظلم، نحن لا نريد أن نظلم أحدا. قلنا لهم مشات المجموعة الأولى بقات الاحتجاجات، كتقولوا التنويم، الله يهديكم ردوا البال راه الكلمات راه هي صعبة جدا، واش دابا المسؤولية ديال الحكومة هي تنوم المواطنين؟ هذا عيب، هذا عار، هذه حكومة خصها المحاكمة ماشي الحكامة. هذا أسيدي هداك الشي ماشي الحكومة، هداك النهار جلالة الملك فيقني مع 6 الصباح، باش يواخذ علي أنه ربما ما عملناش اللازم، وجا عندي السيد وزير الداخلية ومشيت وتحولت أنا وياه بطلب مني، بتوجيه من جلالة الملك، لطنجة، ومشينا وجلسنا مع المسؤولين كلهم، وقلنا لهم كلشي المشاكل اللي كاينة نعالجوها، الشركة نلزموها بأنها تعمل المراجعات، ديك الساعات كانت الشركة راجعت حوالي 9000 فاتورة، قبل هادي أسبوع إذا كنتذكر راجعت حوالي 20000 فاتورة، دابا المعلومات اللي عندي أنها أكثر من هاد الشي مرة أو مرتين، ما نعرف واش 30000 فاتورة ولا أكثر اللي راجعتهم الشركة. وتكلمنا مع الناس ديال المسؤولين تمايا، لا ديال الجماعة، لا اللي في المعارضة، لا الإعلام، لا كلشي، تنشرحو لهم تنقول لهم الله يجازيكم بخير، الناس خرجوا، احتجوا، الحكومة سمعت، تفاعلت، المرة الأولى من خلال اللجنة والمرة الثانية من خلال وزير الداخلية ورئيس الحكومة، أشنو بقى؟ خلينا نكونوا واضحين، وجينا والتزمنا وبدينا المراجعة لأنه بطبيعة الحال ملي كتوقع اختلالات ما تيمكنلكش تراجعها في نهار ولا في يومين ولا في 3 أيام. عملنا في 4 ديال المقاطعات، عملنا تمايا شخص اللي كيستقبل الشكايات، عملنا في الوكالات شخص اللي كيستقبل الشكايات، بدينا كنعالجو هداك الشي، قلنا لهم دابا هاذ الاحتجاجات لم يبق لها موجب، لم يبق لها موجب، وحذرنا بطبيعة الحال، احنا راه في بلاد الإخوان خصكم تعرفوا أشنو هو، لأنه احنايا دابا هنايا ساكنين كنعرفوا طنجة وكنعرفوا الناس إلى خرجوا، وعندنا تاريخ كنعرفوا باللي سبق لهم خرجوا على أمانديس أكثر من مرة، وكيخرجوا وكيحتجوا وكيعاودوا يرجعوا في أمن وأمان، ولكن الصورة ديال ذاك الشي على البلاد في الخارج خصكم تعرفوها، وعلى المستثمرين وعلى العلاقات مع الشركات الأجنبية. اسمحوا لي ما تقولوش شركات استعمارية، أنا نقول لكم علاش، لأنه هاذ الشركات ماشي جات في عهد الاستعمار، جات في 97 بدات، في عهد الحسن الثاني الله يرحمو، واش دخلت بزز منا؟ احنا اللي جبناها، أشنو هو السبب باش جات؟ السبب باش جات هو أن هاذ المرفق كان كيتدهور، كاين هاذ الشي السيد وزير الداخلية ولا ما كاينش؟ كان كيتدهور، ما عليش. هاذ المرفق، راه هاذ المرفق الإخوان تذكرون أو لا تذكرون، أنا نذكركم غير بحاجة واحدة، أنا نذكركم غير بحاجة واحدة، شحال كنا كنتظرو ملي كنمشيو نخلصو الضوء والماء، غير عقلوا غير على هذي، كيفاش كانت الوكالات، كيفاش كانت واحد العدد ديال الخدمات، كنا في حاجة إلى جهة عندها الأموال.